هاي، هذه انا مايا، une bonne vivante. نحب الحياة وتاني نحب دايما نكون شابه. نحب نتهلا في la peau تاعي، في les cheveux ديالي، من البرا ومن الداخل. من البرا نتهلا فيهم ب skin care. عندي une fois par semaine ندير skin care ديالي اللي يكون profond، وعندي هذاك le skin care الخفيف نديرو tous les jours avec un gel nettoyant، des petits masques، l'hydratation لازم كل يوم. même شعري نحب نتهلا بزاف فيه ونتهلا تاني فيهم من الداخل. ناخذ مكملات غذائية تاع la marque Juvamine. عندكم BCO و cystéine. BCO اللي فيه vitamine A، C، B2، zinc، واللي يحفز لكم بروتين في شعركم، اللي فيه 40 comprimés، ناخذ وحده par jour لمدة 40 يوم. يقوي لك الاظافر، يقوي لك شعرك، و vraiment la peau تاعك يصفيها. وراني ناخذ ça fait quelques mois cystéine اللي عاوني vraiment باش رممت شعري باش طوال، اللي جاي à base de kératine، zinc، vitamine B8، cystéine. Vraiment شفت فيه résultat كبيره. فيه 60 comprimés، تاخذوا 2 par jour. جربوهم، ما راحش تندموا عليهم، وتلقاوهم disponibles partout dans toutes les pharmacies.